السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ اموركم مزيان؟ فيديو جديد ونهار جديد. نتمنى ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي وفي صحة جيدة. نتمنى لكم ان شاء الله سنة سعيدة وكل عام وانتم بالف خير. ما بقى والو البنات على 2000 سنة 2025. نتمنى ان شاء الله تدخل علينا بالصحة والراحة والرزق وبالتيسير ان شاء الله، وكل واحد ناوي شي نيه الله يعمل ربي يحققها ليه، واللي كيطلب شي حاجة الله يعمل ربي يسخر ليه فيها ان شاء الله بحول الله. البنات دابا حنا جينا الفاميلا كما قلت لكم، غندير معكم واحد الدويره في فاميلا كذلك، وحنا باقيين البنات خارجين انا وبنتي كندورو. الصراحة هذا النهار من الصباح وحنا خارجين، دزنا كيف قلت لكم كما شفتوني لعند الجزار، دزنا لعند الشناوه وحطينا الرحال هنا في فاميلا البنات. كما كتشوفوا كلشي دايرين فيه scontro، كلشي تبارك الله موجود، كلشي كاين اللي حليتو عليها فامكم واللي بغيتوها تلقاوها في فاميلا. كما كتشوفوا دايرين بزاف ديال ال sconto، خصوصا في الحوايج، في الاساس ديال الكوزينة ديال الدار، في lavatrice، lavastoviglie، مهم اي حاجة بغيتوها غتلقاوها في فاميلا، ناقصين فيها البنات. كما كتشوفوا هنا كندير معكم دويره مع هاد البانطوفات البنات، كنت خايداهم لولادي كاملين، كنت خايده 5 ليا ولوليداتي، زوينين الصراحة البنات، ديتهم للمغرب، كنلبسهم في المغرب البنات في ايامات البرد. هنا كما كتشوفوا التلفازات، عرفتوا التلفازات البنات ديال 600 اورو دايرين ليهم 450، ناقصين بزاف البنات الاكثرية في التلفازات. شوفوا تبارك الله قداش التلفازات، يعني ناقصين فيهم، كاين اللي 30%، كاين اللي 26، بحال هادي ناقصين فيها 26%. كما كتشوفوا هنا ال micro-ondes، كندير 80 اورو، نقصوا فيه 25%. هذا عندي بحالو البنات، كنوري لكم فيه، عندي بحالو في الكحل، شاريه نيت من فاميلا وصدق زوين البنات والله القسم. انا فاميلا وليدل اللي كناخذ منهم الاثاث ديال الكوزينة. كما كتشوفوا البنات هنايا هاد الخلاط والطحانات وهاد الماكينة ديال القهوة. انا الصراحة عجباتني البنات هاد الماكينة هادي ديال القهوة، هادي عجباتني، تنقلب مشيت لليدل قلبت فيها وبغيتها وما لقيتهاش البنات، وجيت الفاميلا هنايا وعجباتني الصراحة ولصقات عليها مريم. كنت بغيت ناخذ البنات هادي، بانت ليا رخيصة دايرة 70 الاورو، ولكن ما لقيتش في اللون ديال، حيت انا عندي الكوزينة الكحل والابيض وال inox، ما لقيتها لا في inox لا في الابيض لا في الكحل. لقيت هذه في الكحل فيها الاحمر كيف ما كنوريكم، لقيت فيها الاحمر، الاخرى لقيت فيها الازرق. ايوا صافي ما لقيتش اللون اللي عجبني. هادي حتى هي هاد القلايه الهوائية البنات، راه كنت خديتها نيت انا من فاميلا نيت، خديتها من هنا، هي هذيك نيت اللي حداها، ولكن في الكبيرة البنات انا كنت خديتها كبيرة والصراحة نفعاني نفعاني نفعاني. هنا البنات جيت درت معكم واحد الدورة هنايا لهاد lavastoviglie، هاد سميتها الماكينة تاع الصابون lavatrice البنات. كاينه هذه ديال بوش، كاينه هذه حتى هي، كلهم ديال، كاينه ديال 9 كيلو، كاينه ديال 10 كيلو. الصراحة هادو زوينين. انا راه مضروبة على lavastoviglie مع خسرات ليا صافي، ولات اللي دزت من حداها كنقول لكم lavastoviglie. مع مشيت كنقلب عليها البنات وما لقيتهاش، ماكينة ديال الماعن مع خسرات ليا ديالتي، وبغيت ناخذ زعما شي وحده ولكن ما لقيتهمش البنات، ما لقيتش فيهم sconto، لقيت شي وحدينات ولكن صغارات ما عجبونيش البنات. عجبتني هذيك التلفازه كبيرة دايرة لها 600 وشي حاجة، عجباتني الصراحة. هادو فريغويات واقفين، هادو البنات ديال المجوره، هادو فريغويات عاديين. هنايا البنات كما كتشوفوا، عجباتني هاد lavastoviglie، هاد الماكينة ديال الماعن عجباتني، هيا غنحلها لكم، عجباتني الصراحة كبيرة وزوينه، ولكن البنات ما غتجينيش مع الكوزينة، حيت انا الكوزينة ديالتي كيكون لاصق فيها الباب. وهذه ما غاديش يكون لاصق فيها الباب، داكشي علاش ما قلت ما كاينش كي غادي ندير ليها. قلت نديرو ناخذ وحده خاصة بالكوزينه ديالتي، خاص يلصق فيها الباب البنات. وهنايا كما كتشوفوا هاد سميتو aspirateur وهاد aspirapolvere ناقصين فيهم البنات، ناقصين فيهم بزاف وفنين، عجبوني الصراحة. بحال هادي كانت دايرة 380، يعني ناقصين فيهم البنات. عرفتوا اي حاجة بغيتوها تستعملوها، يعني راها كاينه في فاميلا. كاينه الحاجة الناقصين فيها 50، كاينه الحاجة الناقصين فيها 30%، يعني ناقصين. انا درت بكم دوره ورجعت للماكينات، كنقول لبنتي كون كانت غير في الابيض ناخذها. هذه الصراحة عجباتني، ولكن ما مريم عجباتها هذه inox، وقالت لي راه هذه يعني صح من هذيك. قلت لها راه باينة من الثمن. البنات كانوا دايرين ليها 100 اورو، دايرين ليها داروا ليها 90. قبت هي اللي خديتها البنات، كانوا دايرين لها 100 وشي حاجة وخديتها ب 90 اورو. مع ولادي كيفقصوني، كياخذوا من عندي الفلوس، كيقول لك باغيين يشربوا كابوتشينو. صافي قبت خديتها ليهم اختي، قلت يشربوا كابوتشينو في دارهم عاد يمشيو. هنا البنات درت بكم دويره هنايا لهاد السيرفيطات وهاد سميتو، والله القسم الحوايج واعرين في فاميلا البنات والله. قلت لمريم كون ما كنتش كنصلح نتقدى هادي، عندي بحالها البنات، عندي في ال gris. وريتها لمريم قلت لها شوفي كون كانت في ال gris ناخذها، دايرين لها 13 الاورو. كاينين البنات الحوايج فنين، داكشي ديال الكوزينة ما نقولش لكم، المقالي، الكوكوط، البرمة والكسكاس كما كتشوفوا inox، كلشي زعما الصراحة حوايج واعرين. بحال هاد المقالي هادو كانوا دايرين ليهم 30 الاورو وداروا ليهم 20، ناقصين فيهم 10 الاورو. جوج مقلات البنات، كاينين في الاحمر، كاينين في الازرق، كاينين في l'orange، كاينين في كاع الالوان البنات، كاينين في الخضر. اي لون كيتماشى مع الكوزينة ديالتكم كاين فهاد المقالي. الصراحة فنين فنين فنين، كانوا دايرين لهم 30 اورو داروا لهم 20 اورو، ناقصين 10 الاورو البنات في البياسه. هذه ديال القلي، هذه البنات ديال الضو، واخا هكاك ما عنديش معاها، ما عندي القلايه الهوائية صافي هناتني. هاد الكيسان هادو تنقلب فيهم وتنقول لبنتي هادو هما اللي يقول اختي حسنه عندها وليدات، واحد البنية عاد تتشير، قلت لها خذي لي عادي والبلاستيك. المهم كما كتشوفوا البنات، وهاد الطبيصلات تا هما عجبوني، دايرين ليهم 40 الاورو. الصراحة قلت لبنتي كون ما كنتش كان تابعني الصليح كنت غادي ناخذ بزاف ديال الحاجات. ناقصين البنات هذا راس العام هذا كينقصوا. بحال هاد المقله هذه فن دير ليها 9 الاورو، عرفتي inox راه حكي وردي، لا توسخات زعما تحك تولي تشعل. هادو دايرين ليهم 10 الاورو ديال بانيتوني. هادو كما كتشوفوا الكوانتي، وهذا كانوا دايرين لهم 6 اورو و90. هذه البنات عندي بحالها، قلت لمريم ما عندي ما ندير بيها. الكيسان زوينين دايرين لهم 7 الاورو، زوينين البنات. طبيصلات هادو موكا، هادو ديال القهوة في الالوان، كاينين في الاحمر، كاينين في الصفر، كاينين في عاديين، كاينين في الكحل، زوينين، كاينين inox. الصراحة اللي حليتو عليها في فامكم. هاد الكويميلات تا هما دايرين ليهم 30 الاورو، عرفتوا البنات تقالين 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 تقالين، هادو دايرين ليهم 25 الاورو، ناقصين بزاف، ناقصين 10 اورو في البياسه، ناقصين 10 اورو في البياسه البنات. هنايا هاد اللعيبات هادو تديري فيهم هاد ولا تقدر دير فيهم الزيتون، هادي دايرة 12 اورو البنات، 13 الاورو، ما عندهاش الرجيلات. هادي عندها الرجيله ودايرين ليها 10 الاورو، ولكن ما عندهاش الغطايه. ايوا هادشي اللي كاين البنات، انا كنشارك معكم فيهم. ما تنسونيش البنات من واحد ال j'aime و commentaire الله يرضي عليكم، وانا كنتسارى معكم. وكنشوف هاد الكيسان هادو دايرين ليهم 10 الاورو، كاينين 6 ب10 اورو، فنين البنات. كنت خديت انا غير 3، دابا ناقصين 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 البنات، ناقصين في كل شيء، اي حاجة ناقصين فيها، في الحوايج تلبوس، في حوايج الكوزينه، في اي حاجة البنات ناقصين فيها. شوفوا هاد الكيسان هادو تا هما دايرين ليهم 3 اورو، زوينين عجبوني الصراحه. مهم اي حاجة حليتو عليها فمكم البنات. فاميلا دايرة sconto هي وغالاسيا، اللي بغات تأثث كوزينتها تمشي ليهم تقدى داكشي اللي بغات، يعني اثمنه مرفقه، يعني اثمنه ناقصين بزاف، ناقصين ناقصين، وحويجات واعرين. راكم عارفين الحاجات ديال الفاميلا راه تيكونوا زعما الاتقان، الجودة والاتقان الصراحة. المقالي لاش ما حليتو فامكم الصراحة. جينا انا وبنتي كندورو هنايا جهة، صافي راه خدات ليا اختي الماكينة عجباتها وهزتها وزادت، وكنقول لها يلاه عزيدي عزيدي. كنت باغا ناخذ aspirateur، ولكن البنات شهوتي في l'aspirateur اللي عند الطليانيه، كنقول هي ولا ما ناخذش الصراحة، لان هادشي كله فايته واخداه. شوفوا البنات هذا الروبو هذا راه كانوا دايرين ليه 130 الاورو، داروا ليه 90 الاورو. فن البنات هذاك الروبو، فن فن فن، تلقيه في الدار عند الطليانيه، كتلقوا في الدار، عرفتو راه تينقي ليها الدار مزيان. ماكينة ديال الخياطة دايرين ليها 80 الاورو، حتى هي كانت دايرة 100 والصرف. الصراحة كلشي ناقصين فيه، كلشي ناقصين فيه. هذه كانوا دايرين لها 300 الاورو، دايرين لها 200، ما كاملاش 200 الاورو، ناقصين فيها 100 اورو. عرفتي شنو هي ناقصين 100 اورو؟ راه شي حاجة. صافي البنات هنايا خديت الماكينة كما كتشوفوا، لصقات عليها الدريه، قلت لها زيدي يلاه ماشي مشكل. وكنت déjà خديتها البنات من عند الجزار واحد البياسات، وغادي نمشي ان شاء الله للدار وغادي نشارك معكم المشتريات والحاجات كاملين، الحاجات اللي خديتهم. وهنايا البنات راه سالا الفيديو، وتنقول لكم مع السلامة وتهلاو في روسكم، وان شاء الله ما تنسونيش من واحد ال j'aime و commentaire، الله يرضي عليكم. ونتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم، والى فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامة.